حبيبي مصطفى، حبيبي. شلون صحتك؟ مرتاح ان شاء الله؟ شلون سعره هذا؟ 200 بمجال. هذا سعره 200,000 وبمجال. فحل هندها. دره هندي 200,000 وبمجال، حلالك يرجع لك يا غالي وربي يرزقك. الله عيني. وهذا الكوكتيل 35. هذا ب 35. جولتنا بسوق مريدي، لا تنسونا بال like والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. حبيب قلبي مرزوق ان شاء الله اخويا، ان شاء الله بالسعر تتمناه. ممنون يا ذهب. يا ذهب انت. ليش هاي المينا؟ هاي المينا ب 35. مينا ب 35,000. مينا ب 35، الكوكتيل ب 35. بلابل التك على 10,000، هاي البلابل. بلابل التك على 10,000. بلابل خشنات الواحد على 10,000. على ايش قد ابو علي؟ تك على 15,000 هاي البلابل. حدوديات ذني الواحد على 15,000. محمد حمد صور ابو حسن. شلونك حبيبي؟ حياك الله. دول وراك صورهم. المتابعين محمد. منورين شباب، حياكم الله حياكم الله. على ايش قد الكناريات؟ الزوج ب 30. زوج ب 30. خيره فحل. زوج على 30. وذني اذني التك ب 30 في حله فوال. ها حبيبي التك على 30. هذني التك على 30. سلام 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 ابو حيدر تعال. التك على 30 ذني. اي والله شبيهه حمود. ذني فواله على 30 التك. تك على 30 وذني زوج ب 30. الوان حلوة هاي الكناريات وربي يرزقك يا غالي. وهذا ليش هو القفص؟ ب 40 هو قفص. هذا هو القفص ب 40. شلونك حبيبي؟ الك ذني؟ ابو محمد الله يساعدك. هذا 100. منور حبيبي، تحياتي لك حبيبي، تشرف بيك حبيب قلبي، تاج راسي انت. استاذنا الغالي على راسي، استاذنا الغالي نورتنا حبيبي، على راسي حبيب قلبي. جاب لي كتب، نتشرف فيهم الطيبين ذولا. هذا 125 على راسي، تحياتنا لك والكادر المدرسة، على راسي حبيبي. عيني ذني الكناريات ابو محمد. انا بلا قفص 35. تك على 35، ثلاثة حله بدون قفص، تك على 35. وهذا البلبل 100. هاي الكناريات الفواله على 40 هو القفص. تك على 40,000 هو القفص. على التغريد السمعون يلا تاخذون. ربي يرزقك عمي ابو محمد الغالي، تلقوهن يم ابو محمد ابو البلابل بداية سوق مريدي. عيني ابو محمد هذا 100. هذا 100,000 البلبل. بلابل اليفات. وهذا 80. هذا ب 80,000. هذا سعره 80,000. هذا 75 وهذا 75. وربي يرزقك يا طيب. سعره هذا 75. البلابل الواحد على 75,000. الكناري التك على 20، زوج ب 40. هذا البندوق بندوق حبيب ب 40. هذا ب 40,000 طار البندوق. زوج على 15,000. الفناجس زوج على 10,000، وطيور الحب على 15,000. حياوي شلونك حبيبي؟ ليش هاي المينا؟ أليفة قفص هاي قلبي. اي سعرها 40. هاي ب 40,000. مينا أليفة قفص. أليفة قفص تلقوها يم حياوي، ربي يرزقك حبيبي. حبيبي واللي يريد كوكتيلات أليفة عندي إنجليزية وعندي اخوي الطيب على غزير عراقي. تلقوه يوم الجمعة بسوق الغزيل. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ مرتاح ان شاء الله؟ شلونكم شباب؟ مشتاقين حياكم الله. شلون سعره هذا؟ هذا 35 اليف طينه زق. غندور اليف انتاج عراقي هذا. وهاي المينا؟ 100,000. هاي 100,000. وعلى الحكي. ربي يرزقك حبيبي. ايش عندك هذا البلبل ماليزي؟ لو هملايا. بلبل هملايا 75 هو القفص. بلبل هملايا هذا ب 75,000 هو القفص على التغريد. بلبل مكعكل هذا هملايا يسموه. عيني هذني حبيبي. ليش قد؟ على 25 يا اخي من اللي تك على 25,000. تك على 25,000. ربي يرزقك حبيبي. هذا نهايته ايش قد هذا؟ هذا نهايته 30,000. غندور اليف وكلش حلو، نهايته 30,000. تسلم يا غالي. بعد روح ابو جاسم حبيبي. شلون سعرها القطة؟ شلون سعرها؟ هاي سعرها ب 50. هاي ب 50,000. قطة شيرازيه. ان شاء الله بالسعر تتمنوا غوالي ممنونين. هات شلونك؟ شلون سعرها؟ شو اخبارك؟ شلونك حبيبي؟ 90 وبي مجال. 90 وبي مجال. 90,000 وبي مجال. سكوتش. حط سكوتش. وهذا شيرازي. هذا سعره 50. هذا ب 50,000 قط شيرازي. زوج على 4000 هاي الافراخ. زوج على 4000. الوان حلوة. زوج على 4000. سعرها هي وبناتها 35. 35,000. والأمانة بناتها 3 والدجاجه بياضه. شرط البياض. ربي يرزقك يا غالي حبيب قلب اخوي. كل الهلا. مضربه بهاراتي مضربه، هذني هم مضربات. حبيبي الغالي شلونك؟ شلون اخبارك؟ بيش هذا البرهان؟ 35,000. سعره 35,000. طاهر البرهان. مربينا بالبيت. مربيه بالبيت هذا حاله حال الدجاج يابا. ربي يرزقك حبيب قلبي. بيش الارانب؟ الواحد على 5000. ربي يرزقك حبيب قلبي. والفرنسي هذا ذني امهات عيون الحمر طلع لنا اياهن هنا. واللي ياخذ كميات ذني كبار امهات عيون الحمر. بيش الوحدة؟ على 5 الارانب. الارانب الزوج على 10,000. الواحد ب5. ربي يرزقك حبيبي. صعد لنا اياه هذا الصقر هنا. بيش هذا المرزه؟ هذا مرزه ب 25. سعره 25,000. صقر الميرزه. صقر الميرزه سعره 25,000. النوادر يمه. حلال بيش زوج حمزة؟ زوج بثلاثة. زوج على 3000 واذا جملة يختلف السعر. بشات صغار. زوج على 3000. ايش قد عمره هذا حمزة؟ هذا عمره اسبوعين. العمر اسبوعين. بشات صغار. وعندي عمر 5 ايام. ربي يرزقك حبيب قلبي. زوج على 3000 واذا جملة يختلف السعر. حبيبي بيت ذني 35. هذني ب 35,000. ديك ابيض دجاجه سوداء بياضه. دجاجه بياضه. ربي يرزقك حبيب قلبي. هاي الراس الرصاصيه ب 15,000. هاي ب 15,000 دجاجه رمادية كلش حلوة. هاي بالقفص ب 12. هاي ب 12. هاي بالقفص ب 12. هاي ب 12,000. هذني الزوج ب7 الافراخ. هذني الزوج ب7 هراتيات. اسلم حبيبي كرار سوينا زحمة عليك يا ذهب. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك حبيب مصطفى؟ شلون اخبارك؟ بيش بطل كوبرا؟ شلونكم شباب؟ حياهم الله منورين ربي يحفظكم. مساء الخير والعافية. كوبرا زوج على 50. والبش المصري زوج على 18. والعراقي ربي يرزقك حبيبي. البشات على 15 وعلى 18، البطات على 50، دجاج على شقد؟ 25 زوج. هذني ب 25,000 ديك ودجاجه. ربي يرزقك حبيبي مصطفى الغالي. عيني هاي الارانب. زوج ب10. ارانب الوان حلوة. ارانب صغار كلش حلوات، الزوج على 10,000. حياك الله عمو، شلونك حبيبي؟ الله يخليك عمو. عيني مصطفى شلون اسعار القطط؟ هاي 75. هاي عين تك وتك 75,000 قطة شيرازيه. عين تك وتك كلش حلوة. وهاي المدنفشه عمود هذا فحل. قط شيرازي فحل 100. هذا 100,000 مدنفش كلش حلو. حبيبي مصطفى الغالي يا ذهب. عيني ذني دجاجات على 15. الوحدة على 15؟ الوحدة على 15، الزوج ب 30. اثنين دجاجات وديك. هاي ب 50. هاي الصح. هاي ب 50,000 القطة. ايش قد اخويا؟ 40 الكوبرا على 50 والعراقي على 40. وهذا اللي في سيف الاحمر مال المزرعة. اي عربي مال المزرعة. اي الهولندي هذا يسموه. وحده ب 40 وحده ب 40. حبيب قلبي هذا الصندوق يابا اللي يشوف الفيديو يربح ببلاش. ربي يرزقك حبيب قلبي. صندوق العجائب هذا. حبيبي طلعك مشتاق حبيبي يا ولد، ربي يحفظ لك اياه اخويا. عيني بيض شنو عندك هذا؟ عرب مال بط. بيش بيض البط؟ بلف. والعربي؟ بيض الدجاج العربي 2 بلف، وبيضة البطة الوحدة على 1000، وقبش على ايش قد؟ 25 3 25,000 ذني قبشه والدجاج الحبشي مرزوقين ان شاء الله. منورين حبايب قلبي، ربي يحفظكم. هلا وشباب، هلا وعمو. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ على ايش قد؟ هذني ب 60، نثيه وفحل؟ كوبرا بلغاري. هذني ب 60,000. خشنات ما شاء الله. والعربيات شوفنا هذا الديك ابو رقيبه، شوفنا اياه. زوج ب 30، دجاجه وياه ام رقيبه. زوجهن 30، زوجهن 30 وبيهم مجال. ابو رقيبه والدجاجه بياضه، ربي يرزقك حبيبي. لاني هم بيهم مجال، بيهم مجال ان شاء الله. تك على 15 وبيه مجال. ما شاء الله لا قوة الا بالله. بشه مصرية وياها بشات مصريات صغار بناتها، 18 كتكوت او 18 فريخ. بش مصري. شلون سعرها حبيبي؟ هاي ب 70,000، هي وفراخها ب 70,000. بشه مصرية وياها بشات مصريات. شاهد اخواننا الاعزاء البشات المصريات يصير شلون الهنديل الصغار عكس البش العراقي. نهايتها ايش قد حبيبي؟ 65. نهايتها 65,000. وربي يرزقك يا غالي، وان شاء الله بالسعر تتمناه. بيش هذا الديك العربي الحلو؟ عراقي اصيل هذا؟ عراقي اصيل. نهايته ايش قد حبيبي؟ 14. نهايته 14,000. ديك خشن وكلش حلو. هلا شباب، مساء الخير والعافية. 35. هذا ب 35 مخلف هراتي، 35 وبي مجال حبيبي. ذني هذني ب 25,000. القبشه والدجاج الحبشي هدهن هنا حبيبي سجاد، سوينا زحمة عليك يا طيب اخوي. لا العفو مخدوم. هذا نهايته 35. لا بي مجال حجي، 35 وبي مجال. منور يا غالي حبيبي. ابو عربيد هذا انت المنور من جماعة الهراتي. تحياتنا لحبيب ابو عربيد الغالي على راسي. بيش الزرزور؟ 500. 2 بلف الزرازير. الزرازير 2 بلف، الواحد ب 500. بيش النورس؟ 2000. النورس على 2000. وانصحكم اخواننا الاعزاء يم الشاط الطيروت تطلقون سراحه. هذا النورس الجميل. زوج على 30,000، 3 دجاجات وديج. زوج على 30,000، وان شاء الله بالسعر تتمناه حبيب قلبي اخويا. بيش الكوشن؟ 25. تك؟ تك 25. زوج 50، التك على 25. ربي يرزقك حبيب قلبي اخويا. طيب شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ بيش القبش الابيض؟ زوج على 25,000. زوج على 25,000. قلب ابو زينب الغالي، مساء الخير والعافية، شلون اخبارك؟ عين ابو زينب. الله يوديك. هذا ب 35. هذا ب 35,000. ديك هراتي مال تبزير هذا؟ مال تبزير ايه. ويرهم ما ذبح همين يرهم؟ ما ذبح. اكيد. 4 كيلو وزنه. ربي يرزقك حبيب قلبي اخويا. عين اشتغل لنا، ايش عندك نوادر؟ شوفنا النوادر اللي عندك. حبيب قلبي يا عمو. اخويا هذا بيدني 30. هذني ب 30. هذني ب 30. الله يوديك. ربي يرزقك حبيبي. شوفنا عين البش المصري. ها ب 20 اخذه؟ ها؟ لا لا. الجنب انا ب 20 ابو جاسم. هذني ب 20,000 نثيه وفحال؟ نثايه اثنينات. اثنينهن نثايه العفو. لا ما يبيضن يرجعن. نثايه بياضات بش مصري. نثايه اثنينات ذني بياضات. كم عدل حبيب قلبي؟ قد نهايتهن؟ 25 نهاية 20. حبيب الغالي ذني ب 30. ديك ودجاجه عربيات ذني ب 30,000. دجاجه بياضه؟ اي بياضه. ربي يرزقك حبيب ابو زينب الغالي، تعالوا له ما يقصر وياكم. ايش عندك هنا؟ عيني شوفنا. ايش عندك هنا؟ ذني العربيات على ايش قد؟ لامبرجيني هاي؟ دجاجه لامبرجيني بيش هاي؟ هاي ب 25. هاي ب 25,000 وحدها دجاجه لامبرجيني. وهذني؟ هذني الزوج ب 40. زوج على 40,000 double ذني؟ ربي يرزقك حبيب قلب اخوي عقيل ابو زينب الذهب. والله ودك ابو جاسم مشكورة. حلال اخونا طيب حيدر البيضاني. اهلا انا ابو جاسم الطيب. شلونك حبيبي؟ قواك الله حيدر البيضاني، مشتاقين لك يا طيب. مساء الخير والعافية. عيني ايش عندك حبيبي؟ والله هذا الزوج 25,000. زوج على 25,000 تنزيلات؟ تنزيلات الزوج. ربي يرزقك حبيبي. زاد نظيف وصاحب يختار بيده. غمض يا اخي. دجاجات بياضات. بياضات طبعا بياض شلون؟ على راسي حبيبي حيدر الذهب. طيب. ديوشة ودجاجات عربيات. زوج 25. زوج على 25,000. 25. يما اخونا الطيب حيدر البيضاني. وهذا عيني؟ نفس السعر. على 25,000. والخضيري ذني؟ انا ب 30. هذني ب 30، اثنين هن في حله؟ اثنين هن في حله ذني، بش خضيري. مال عمارة؟ اي والله مال هلا هذا. يابا مرزوقين ان شاء الله. والمصري؟ المصري اللي فيها فحل 25. شوف لنا double عين اثنين نثيه وفحل. double مقص ما نريد، double نريد. مالك صعب انا. 25؟ زوج 25. ربي يرزقك حبيبي. والكوبرا؟ الكوبرا زوج 60. كوبرا ذني ب 60 كندي. اللهم صل على محمد. ما شاء الله لا قوة الا بالله. اللهم صل على محمد وال محمد. دبلات 15 حبيبي. حبيبي حيدر البيضاني. والبشات ذني الصغار؟ زوج بثلاثة. نجي الفحل 25. بس الفحل 15 واحد. خشمه والله كل شيء. عين انت. انا من زوج الخمسة، انا بين هراتيات واثنين عربيات. بهن برقيبه وبهن هراتيات. زوج على 5000. تريدون رقم حيدر موجود، اتصلوا بي ما يقصر وياكم. اخوكم طيب. محمد ذهب انت حيدر. عيني حيدر ايش عندك هنا ذني؟ اسباني عندك؟ ايش عندك؟ عيني شوفنا، يلا شوفنا اخويا. تعبناك حيدر. ب 10000 دينار. سعرها 10000 بولوني. اكبر منها؟ لا والله ما. وهذا الديك اسباني. هذا ب 15000. هذا سعره 15000 ديك اسباني كلش حلو. ايش الكوجنات؟ شلونك حبيبي؟ حياك الله. 45. هذني ب 45000. انا عندي 60 اسباني. وهاي الدجاجة الاسبانية ب 60 وحدها. الارانب على 5. الارانب الواحد على 5. وهاي الدجاجة هاي ب 20. هاي الدجاجة ب 20000. سعره؟ هذا 25. 25000. نثيه. نثيه قبط شمالي 25000. سوينا زحمة عليك الغالي، ممنون منك. اي تك على 5 الزوج ب 10. تك على 5 الزوج ب 10 ذني. اي تك على 7 زوج ب 14. تك ب7 ذني الحمر مكعكلات. وهذا ب5، هذا ب5، هذا ب5، وهذني تك على 7. ليش هذا؟ هذا ب7 الزاجل، زاجل تشيني سعره 7000. وهذني حبيب قلبي، هذني ب20000. تور امهات عيون السود. هذني هم لكم شباب؟ بيد ذني زوجهن 5، هذني اثنين هن ب5، هذني زوجهن 5000. زوج على 15000 ذني. زواجل الزوج على 15000. ذني الزوج على 15000 الزواجل. ذني ذني على 5 الزوج، ذني الزواجل. هذني ب5 وذني ذني ب5 الزواجل. هذني ب5 الزواجل، وهذا البصراوي الزبيري ب4. الزبيري هذا ب4. هذني ب5. هذني ب5 وذني حبيب. ذني التك على 2000. هذني التك على 2000. هذني حب 5. هذني ب5 الزواجل. حلال صديقنا ومتابعنا الغالي، ربي يرزقك حبيبي. ليش تك حبيبي؟ على 3. تك ب3 ذني، الزوج ب5. زواجل تك ب3، الزوج ب5. هذا ب25 تك فحل. اليوم السوق بس زواجل، شنو سالفته؟ هو هاي اللي صاير وايد. هذا اللي عيني. هذا الزوج على 8. هذا الزوج على 8. إيه؟ هذا نهايته ايش قد هذا؟ نهايته 25. هذا نهايته 25000. هذا كويتي نهايته 25000. هذا نهايته 25000. هذا الزوج على 8. الزواج الذني الزوج على 8، وهذا نهايته 25000. اي تك على 10، زوج ب20. تك على 10، زوج ب20 ذني. زواج الهومر ذني 25000. زواج الهومر هذني ب25000. هذني ب25000، وذني الزوج ب20000. بهن جوازي وبهن حمر. اشتراهن اخونا الطيب بالخير والبركة. هاي لرافل بيش اخذتهن حبيبي؟ اخذهن ب35000. العدد 6. مرزوق ان شاء الله اخويا، ان شاء الله يتربن بعزك. تك ب3، الزوج ب6. هاي التور تك ب3، الزوج ب6. مرزوقين ان شاء الله شباب يا طيبين. هذني ب30000 الرمانيات. هذني ب30000 رمانيات. هذني ب12000، وهذا الارفلي باصفر وحده ب12. البيض ب12000، والارفلي باصفر وحده ب12000. بيت زوجهن حبيبي؟ اثنينهن ب6؟ اثنينهن ب6 ذني التور. مرزوق ان شاء الله حبيب قلبي. هذني ب50000، بصافر مقلوبات، زوجهن 50000. هذني اربعتهم ب15000 وبيهم مجال. اربعتهم ب15000 وبيهم مجال. حبيبي شلونك يا ورد؟ منور حبيب قلبي. ان شاء الله بالسعر تتمناه حبيبي يا طيب. هذني ب40000. هذني ب40000. حمام اسباني بيت زوج حبيبي 15. هذني ب15000. طيره وفحل؟ اي طيره، وهاي طيره ب7. هاي تك طيره ب7، وذني زوجهن 15. طيره وفحل مزاويج. والهنداويه؟ الهنداويه ب5. الهنداويه ب5. مرزوقين ان شاء الله. زوج على 35000. اسكندرانيات ذني، زواج الاسكندرانيات. زوج على 35000. اي زوج على 35، حتى ب30,000، حتى ب30 هم يرهمون. اعذرونا شباب، صارت دنيا المغرب. بيهم باحمر وبيهم باصفر، بس تك باصفر، الباقيات كلهم باحمر. اسكندرانيات ذني يسموهن. نهاية الزوج على 30000. ربي يرزقك حبيبي. طيور الحب الزوج على 15000. عدد الشكريات برصاصي يختلف سعرهن. طيور الحب العاديات الزوج على 15000. والشكريات برصاص ذني يختلف سعرهن. لا ب30. اعطينا هذا الاصفر. حمام الملكي الزوج على 30000. والفناجز؟ فناجز الزوج على 8000. والجاوه؟ جاوه حب. جاوب 30. جاوه على 30، والحمام الملكي على 30، والفناجز الزوج على 8000. شنو ذني عيني؟ طواير فحل؟ طوائر 25 ترى. طيره على 25000. كناريات طواير. مع كل اسف والله. النثيه على 25000. عيني والفحل على التغريد؟ 50 بحل وقفصه. الفحل مع القفص على 50000 على التغريد. هسه الولد هنا سمعه غرد، يلا خذه، ربي يرزقك حبيبي. كناري ليموني كلش حلو. super هذا سوبر. انا قلت على اللون يابا ليموني، لا تلوموني. مو ليموني لو مو ليموني. تحياتنا لك حبيبي. ليمون. على راسي حبيب قلبي. اي هاي السيمو، جيب السيمو. الفحل زوج على 50000 ذني. فناجس جامبو زوج على 50000، انتاج عراقي يابا، محل مالك. اللي يريدهن رقم تليفونه موجود. مال محمية ذني، الوان حلوة. شاهد اخواننا الاعزاء، هاي 3 اقفاص كلهن اميات كبار، اميات كبار ذني الفناجس. حبيبي مالك عندك عاديات؟ فناجز عاديات الزوج على 10000. فناجز انتاج عراقي زوج على 10000. وياهم بناتهم مخاليف. هذني 250000. حمام ملكي مشجر نثيه وفحل 250000. حبيبي شباب سوينا زحمة عليكم، مرزوقين ان شاء الله. حب انجليزيات الزوج على 100000. حب انجليزيات ومايات زوج على 100000. زوج على 12000. طيور حب عاديات، الوان حلوة، امايات كبار، الوان حلوة. الزوج على 12000. على ايش قد حبيبي؟ هاي ترتيبات الزوج 17. زوج على 17000. طيور حب تركيبات، بيهن صافي جناح، بيهن spangle، بيهن opaline، بيهن نورمالات وجه اصفر. ربي يرزقك حبيبي حيدر الغالي يا ابو كرار. زوج على 30000. حمام ملكي الزوج على 30000. مايات. والفناجز زوج على 10000. الفناجز الزوج على 10000. والحمام الملكي الزوج على 30000. شلونكم حبايب قلبي؟ شلون صحة؟ على راسي حبيب قلبي، شلونك يا غالي؟ منور يا ذهب، مساء الخير والعافية. محل تحرير، شو تريدون موجود عنده حبيبي الغالي. زوج على 3000. اسماك ال gold fish زوج على 3000. اسماك جميلة جدا، محل تحرير. هذا على 12. زوج على 12000. دير رباعي gold fish خشنات. هذا الزوج على ايش قد؟ هذا 4 ب5. 4 سمكات ب 5000، بي tetra وبي molly. 4 سمكات ب 5000. هذا الروز؟ 4 سمكات ب 5000، اسماك الروز. 4 سمكات ب 5000.